السلام عليكم، كيف بخير؟ يمكن كانت لاباس بخير. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. غسل ان شاء الله رديونت هاد الغيال الكاطو اقديم، الصراحة كيجي بنين. هادي تيشكاي شوي ميم غير جربه ورا تندم. ولقيت بزاف المقادير، شتي الشكل من كيا. ايوا نتمنى ان شاء الله تتجربمت. بسم الله. نرى نبدا المقادير. نرى نك الزبدة 250 غرام من الزبدة. الزبدة تين الكاطو. نرى سنبي غا كتسلموس يا كورا سيت بيم جات تاكل بيم. الصراحة نيت راه رطبه اي طرطب نيت صافي. نرى نكسي اللي كيسان السكر السنيده. نرى نكسي الكيسان السكر السنيده، 250 غرام الزبدة، جوج كيسان ديال السكر السنيده، انك إميحن تيسنس. نرى نك الفاني صافي. نرست كلشي نسبسي غاكات السكر، نسخلط السكر. صراحة غير جربها مثل الكاطويات امي مزونس لقيتي تيات المذاق تقيم تقيس القشور الحامض. الصراحة القشور الحامض يتكداروا لي كيسحوكم مثل القشور ديال الحامض صافي. نرى نسمو الزبدة السكر، راه كلشي نسكشم السكر الزبدة. صافي غادي كلشي نسكشم السكر الزبدة. صافي غادي نسكشم السكر الزبدة. صافي هي دخلنا كاع السكر في الزبدة. وغادي نديرو جوج كيسان ديال الكوك. غنكسي الكيسان الكوك دا غير الزيت ولا غير الزيت ماشي ولا نشفني. صافي راه كيس نسكشم الكوك مزيان، تنسخلت مزيان. راه كلشي باين غير الفيديو. ياك كنتي يعجب الفيديوهات قمتي ال commentaire، بارطاجيو هذا الفيديو ديال الاشتراك. صافي نريس نزيد سنة التقلاي. غادي نزيدو جوج بيضات. ركيس نسمع الستيقلايه تنتكلش نسكش مع السكر الزبدة د الكوك. صافي كلشي كيس نسكش تيقلايات. نرايس نزيتي الكيسان الزيت، جوج كيسان ديال الزيت. صافي نقيسي الكيسان الزيت، هاد كلشي كيس نسمس مزيان، هاد كلشي نخلط مزيان. صوفوسنا غاسو نقيسو غوج باين الزبدة، طروفان الزبدة اصلا نقيسو ريلين. وصافي نريس نكا الكورن على حساب الخليط، مع الا قيسو الكورن ديال السي الا قيسو الكورن ولا الثمن. ايوا صافي ريس نتكاو الكورن، ريس نقصنا التخمير الكاطو شي زكواغين 7 غرام ولا 8 غرام. نريس نزايده او كور الفرص ودا يخص نسخس الكاطو. سنة تخميرين الكاطو زكواغين، سنة تخميرين الحلوة تي زكواغين. صافي حنا زدنا دقيق فرص، وغادي نزيدو جوج خمارات حمر 8 غرام او 7 غرام. صافي نتنسخلت باش نتزايد كورن. عاد نسمو العجينة، عاد نسمونا العجينة مزيان. هادو تملو ادور تقور. باش نتزايد كورن. اخترمت تسكرمت نص المقادير بحال قلت الكاس الزيت، الكاس السكر، الكاس الكوك ديال التقلايت، ونص من باكية الزبدة. تخميرت يا تخميرت. بصح الصراحة غير جربت كيكون فواحد البنه، داكشي تيلي كان البنه يشوان. ايوا صافي ها الشكل نص هكا داير، شتي هادوريشك بزاف يقور ورا يملو ورا خصها تصونو كورن مع الا كي الزبدة غادي تكشمو كورن بزاف. ها تيشكل نص هكذا ريس نسكر تنسحلو اللي غاكات تنص شي تنتو نص نقور بزاف. المهم كل وين ملي كتنتي راه كردا تيري اي مقور الكاطو كردا تيري مزي كيسكر خدمت بحال هذا الشكل. ايوا صافي راه ناوية التبصيله كيسنيت غنجاوين الكوك اختار كراط 3 انت غنجاوين الكوك 3 انت غنجاوين السكر السنيده. نرد نسخلت مزيان صغنجاوت. ايوا صافي هاتي كلشي نكمل تحليل الا كلشي نسحلو لي هكات. نرد ناسي السكر السنيده راه كيسنتكا الكاطو العجينة عفوا. ها تيسنسكر هكات ديال السيات. هاد كلشي نخص السكر ديال الكوك. درنا السكر والكوك، 2 ملاعق السكر ولا 3 و3 ملاعق ديال الكوك. صافي غادي نستفو الحلوة ديالنا في الصني. نرد ناوي وغاد وين بطاطا. صافي راه سنتات هكات. صافي راه كلشي نسكر هكا كنت كاع السكر الكوك كتخصني غتنصرشا ندر الشمايات ولا غدا نونتي لا كان نوع ياضنين. صافي هاتي كملت كلشي. شتي حتى شكل المنظر شي شوا. غادي نسكشمتو في الفران، نصاغو الفران، نسكشمتو في لا اللي غينوا غيزير زكوز تاع غيزير. غير واحد الملاحظة، خصك تزكوز مسيزير تنقصنتو في الفران مزيان باش اديش غاكا هي احمر. هادو رجع الجهة يحمر كيس تنقصنتو في الفران مزيان 5 صنف 6 وكم كلشي يحمر. شتي الشكل نص هو كنس تبارك الله. الشكل زيت كاين شوية زيت غادي تكزات اريسكيري. ها هو الشكل ديالو النهائي. نتمنى تجربوا الصراحة كيستاهل التجريب. بالصحة والراحة حتى الفيديو ان شاء الله الجاي.